طبعا يوميا يوميا احط لهم هالكميه هاي، ياكلوه هو وقشوره. يحتاجوا طبعا اذا عندك افراخ. زين، هاي ذني كلين. طبعا انت تذب بالارض، تذب بالارض حباب انت. يلا ها حبايبي، كيفكم يا حلوين يا زغنونين؟ كيفك يا جميل؟ كيفك يا زغنن؟ طبعا هاي يوميا احط لهم صحن، مرات شوية شوية يعني اكثر من هذا، ياكلوه هو وقشوره، خاصة الحب هذا الابيض، هذا الحب الابيض، حتى هذا حب الشمس. طبعا هذا يعني مملح، هذا مملح. يوميا ياكلوا لهم صحن قد هذني الكمية اللي خليتها، شوية مرات أكثر زود لهم إياه. مرات يجون بس يشوفون الكيس يعني، يجون عليه، بس يشوفونه يطلع الكيس يجون عليه يركضون، يعني إنه طينه. راح ياكلوه كله، كله راح ياكلوه هو والقشور. شوف هو والقشور راح ياكلوه. انصح كل مربي طيور عنده افراخ يعطيهم هذا يوميا، يوميا مملح. هذا الحب، حب عباد الشمس، حب الابيض، حب يقطين السحوله، توم بزر السحوله، ما اعرف شنو، احنا عراقيين سهل حب. همينا املاح، محتاج طير املاح، وهمينا القشر بيه فائده للطير، للفرخ همينا بيه فائده. بفوائد عده. ها يضحكوا يضحكوا. ليش تعطيه من هذا؟ هذا الطير ياكل خشب، هذا الطير ياكل خشب. الفراخ اذا هسه اكلت خشب راح يصير عندها انسداد بالمعده. انا الاحظ الافراخ عده مرات انه يريد ياكل نشاره، اذا اكل نشاره يصير عنده انسداد بالمعده. ليش؟ لان فرخ بعده. الكبير عادي، الكبير عادي يعني يعرف شلون يهضمه، يعرف شلون يبلعه، لكن الفرخ ما يعني يصير عنده انسداد بالمعده. فيراد له يعني ليش هو هسه ما ياكل حبوب، ما يعرف ياكل حبوب، ما يعرف يقشرها، يعني راح يصير عنده انسداد. فهذا ابوه وامه ياكلون هذا الخشب، يعرفون انه الفرخ يحتاج هذا الشيء، واضافه الى بي املاح وبي تعرفون كله دهون، يعني البزر اللب، يعني اللب كله شو اسمه كله دهون، اذا كان حب هذا الابيض او كان عباد الشمس كله دهون، مفيد للطير. مثل ما قلت لكم انا يوميا صحن، هسه الصحن بعد شويه ينضبوه يعني ياكلوه كله، هسه يروح يزقهم ويرجع ياكل، زقهم ويرجع ياكل مره ثانيه. شوف الطير، انا هاي اول يوم يزقوه هنا، انا يوميا اطلعهم لكن ما يرضون يزقه الا ارجع للعش مالته يلا يزقه، لكن اليوم اول يوم. محاوله، انه يحاول الطير، بعده خايف، بعده خايف، بعده ما متعود. هنا دا يزقه اليوم، لكن نشكر الله انه بدا، يعني زقوهم مرتين ثلاثه وراح يتعودون، راح يتعودون، راح يتعودون انه شلون يزقوا. شوف، لحد الان يروح يطبون للعش يشوفوه ويرجع بعدين يعني يتاكد انه افراخه هن ذنين، يرجع يزق. هسه راح يجي. تعال تعال، شوف، تعال حبيبي، تعال بعد، تعال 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 عنتر الساحة، تعال كوكي. اضافه الى هاي، اني انطي بيض، انطي فواكه، تفاح، خس، سلق. مرات هم يجون صراحه، حتى انا احط اكل، احط اكل، احط فواكه، يجون علي، يعني يجون على السفره مالتنا، يعني على الميز طعام، يجون ياكلون. شوف، اللي عجبه ياكل معنا.